والعلماء الأفاضل وعشاق اللغة العربية، أود أن أقدم إليكم قصيدة عربية جادت بها قريحة شاعر عربي وعبر فيها عن خواطره ومشاعره. والقصيدة نداء إلى الخليفة العثماني الأخير عبد الحميد الثاني، فالرجاء منكم أن تصغوا إلي آذانكم. إليكم القصيدة. ما كنت تحفظه من أرضنا اغتصبا، قم من جديد وأرجع كل ما سلبا. تقاسم الغرب يا مولاي كعكتنا، وقطعوا الدين والتاريخ والأدب. خلوا لنا دولا صغرى معلبة، وفوق ذلك نالوا النفط والذهب. يا سيدي يا أمير المؤمنين، نعم هذه البلاد لنا لكننا غربا. قم من جديد، فما في عهدنا رجل للمسلمين وما يجري بهم غضبا. جرداء بعدك من خوف منابرنا، جرداء بعدك من خوف منابرنا. يا ابن الخلافة قم واسترجع الخطبا. بيعت فلسطين قلنا سوف نرجعها، ثم العراق فقلنا كان مضطربا. بيعت دمشق وبيعت بعدها عدن، مات الحصان وما زلنا نقول كبا. عبد الحميد أيا أصلا بلا نسخ، من جرب السيف لا يرضى به الخشب. تخلصوا منك إذ خالفت رغبتهم، ولم تبع أو تخن أو تعلن الحرب. كانوا جبالا وفردا كنت تسعدهم، قالوا سيسقط لكن مت منتصبا. يا شوكة في حلوق الغرب عالقة، يزيدها الماء عمرا كلما شرب. مكائد الغرب من فينا سواك لها، وقد تفاقم جرح الدين والتهب. كل الذين أتوا من بعدك انتصروا على الشعوب وخانوا الله والكتب. هنا رئيس، هنا شيخ، هنا ملك، هنا شعوب تعاني ظلمهم حقبا. عنا تولوا وفي أرزاقنا لعبوا، وهم بأيدي مواليهم غدوا لعبا. ذقنا الأمرين عسرا بعد ميسرة، ذقنا الأمرين عسرا بعد ميسرة. وما تعبنا ولكن صبرنا تعبا. ماذا يضيرك يا حيا بأضلعنا، لو عدت فينا وأرجعت الذي ذهب. قرن مضى يا أمير المؤمنين سدى، أهل السياسة فيه جرموا القبب. أكاد أقسم لو عاد الزمان بنا، لما قبلنا على جدبائك السحبا. كن بيننا، كن بيننا في رخانا أو بمحنتنا. نحن اليتامى ولا نرضى سواك أبا. والله سوف يجيء النصر مبتسما، والله سوف يجيء النصر مبتسما، ويرفع الله عنا الذل والنصب. قم من جديد، فقد قال النبي لنا ستنصرون ويبدو أنه اقترب. السلام عليكم.